جانا شهر الخير وبدت معاه الذكريات الحلوة. شايفك؟ قلت لك يا خالد أول يوم صعب. أدري هذه السدحة مالها ثمن. هذا الولد حركاته ما راح تتغير. الذكريات الحلوة مستحيل تنسى. قبل لا أنسى أعرفكم على المواعين اللي ما نشوفها إلا بالعزايم. أسعار حلوة. بسم الله. وأنا بعد ما عندي تعليق. الذكريات تتكرر كل سنة، ومع أسعار أحلى الذكرى تحلى. هوم سنتر، أسعار تحلي لحظاتك.